السلام عليكم. حلولو هنونو نهائيا ماشي حلولو وماشي هنونو كيف عادتنا كندخلوا في الفيديو ضاحكين ناشطين. هاد المرة هادي دخلنا الفيديو حنا مكشرين ومغنزرين وغادي نقفطوا باش ندخلوا في واحد الموضوع اللي هو مهم ومهم بزاف. ولهذا باش تعرفوا كيفاش وعلاش وشنو واقع بالضبط بغيتكم كاملين تبارطاجيو هذا الفيديو هذا. وقبل ما نبدا الفيديو خليو تعليق j'aime باش الفيديو يوصل لابعد مدى. وبغيت هذه القضية هذه تولي قضية راي عام لان بلغ السيل الزبا. بخصوص شنو هو الموضوع؟ كاين اللي فراسو كاين اللي ما فراسو والو. مستشفى محمد الخامس بمدينة طنجه، اي مواطن طنجاوي كيسمع الاسم ديال مستشفى محمد الخامس كتشبروا الرعاده وكتشبروا قفقافه، وتا شي واحد ما كيتمنى انه هو يوصل لتما. علاش؟ راكم عارفين علاش وطنجاوه عارفين علاش. ولكن هاد المرة هادي هاد القضية ماشي عادية. دابا حاليا مستشفى محمد الخامس مقلوب راسا على عقب، كلشي كيدخل في بعضو، جميع الاطر تما كلشي داخل في بعضو. شنو وقع؟ السيدة جات تولد، مواطنه مغربية في المغرب الجميل الرائع، المغرب اللي مرشح انه هو ينظم كاس العالم، المغرب اللي غينظم كاس افريقيا، المغرب اللي ماشي بزاف نظم كاس العالم للاندية. المغرب اللي عنده الثروات وبخير والعلاقات التجارية والمغاربة كاملين اللي كيدافعوا على الوطن وكيغيروا على هذا الوطن. هذه مغربية من هاد المغاربة هادو، مشات المستشفى محمد الخامس باش توضع المولود ديالها. عرفتوا فين ولداتو؟ عرفتوا فين ولداتو اخوتي؟ ولداتو في الربيع، ولداتو في الربيع. وحاشا عليها هضره، بشر يولد مولود ديالو في الربيع. فكنظن هنا لن اقف احتراما، لان كنعرفوا حنا الكسيبه اللي كتولد في الربيع، المواشي اللي كيبيع. وصلت حتى لهاد الدرجة، ها وصلت حتى لهاد الدرجة، القيمة ديال المواطن المغربي وصلت حتى لهاد الدرجة، حتى لهاد المستوى اننا ولينا رخاص. ها المغربيات ولاو حتى لهاد الدرجة رخاص انهم ما يمشيو يولدوا في الطبيب، يولدوا في الربيع. شنو بالضبط وقع؟ التفاصيل راه كاينه في مجلات وفي موقع طنجه نيوز وفي بزاف ديال المواقع. خبر عمل boum، وبغيتكم كاملين ان انتم تزيدوا تعملوا له boum باش يوصل لوزير الصحة ويوصل لاعلى سلطة في البلاد اللي هو الملك محمد السادس، لان هادشي هذا فات القياس ديالو، فات الحدود ديالو. السيدة جات دخلت باش تولد، جاها الحريق في كرشه، جات الساعة ديال الولادة دخلت باش تولد. كيف الجميع الطنجاويات اللي كيدخلوا لهذا المستشفى باش يولدوا، ديك اللعبة ديال سير حتى تجي، سير حتى تجي. وانا ماشي انا اللي كنقول، انا بيدي مراتي دخلت من تما وما ولدتش تما. صافي دخل اول حاجة كيف ما كتدخل كتشبرك تبارك الله واحد الرائحة جميلة، رائحة العطر ورائحة الريحة اللي كتشبرك في ديك البلاصة ديال الولادة اللي كيعاودوا عليها النساء كاملين يمشيو يولدوا تما. ديك الريحة ديال الريحة ديال الموت هذيك، ماشي الريحة ديال الحياة. هذيك البلاصة ديال الولادات من المفروض انها تكون بلاصة ديال الولادات تفتح لك النفس الولادة، كما كتوصل تما كتشد لك النفس ديال الولادة، بلاصة فيها النسمه. هذه الاولى. هاد السيدة دخلت، سير حتى تجي، مازال الوقت ديالك ما وصل. خرجت الباب ديال المستشفى محمد الخامس، خارجه طرطقت الساقيه، ريحت في الربيع، ولدت المولود ديالها. عاد ناضوا الناس كيجريو والمواطنين اللي تما كيجريو، وخرجوا الناس اللي تما. هادشي على حسب ما كيحكيوه الناس اللي كانوا حاضرين تما. خرجوا الاطر الطبية وهزوا ديك الترابي ودخلوهم من داخل. توفات او توفى المولود، مولود او مولودة توفى. عادي. ها المغاربة، يا المغاربة الحرار، عادي هادشي اللي وقع، normal. واش بالنسبة لكم عادي ان السيدة تدخل ويوقع لها هادشي هذا؟ ماشي انا اللي غنقول، ماشي انا اللي كنقول، انا نخليكم نتوما تقولوا في التعليقات واش بصح هادشي اللي كنسمعوه. انا ما عمري دخلت نولد تما، انا راجل، انا كنسمع. انا بغيتكم نتوما تاكدوا لي واش بصح كيطلبوا تما الفلوس باش يولدوا الناس بصح. كنسمع هاد الهضرة دايرة، باش ما تقولوش حنا كنتساهموا شي واحد وتشبروني من لساني. لا، ماشي انا اللي غنقول، لا، مواطنات الطنجاويات اللي ساكنين مع المستشفى هذا جهوي، طنجه والنواحي كيجيو يولدوا تما، طنجه والنواحي ديالها كيجيو يولدوا تما، المواطنات البسيطات. واش بصح كيطلبوا لكم 60000، 50000، 1000 درهم باش تولدوا؟ بصح هادشي؟ ها؟ واش بصح القابلات، مع احتراماتنا للقابلات اللي كيخدموا بشرف وبعزه وبكرامه وما كيطلبوا حتى شي درهم شي واحد، لان هذيك الخدمة ديالهم، واش بصح القابلات تما عاملين الفلوس حديد اخر موديل؟ ما كاينش اللي يسال من اين لكم هذا، مع احتراماتنا بطبيعة الحال. انا ما تشبرونيش من لساني تقولوا هو كذا، لا، كاين كيف ما كاين الصالح كاين الطالح. وحنا الهدف ديالنا والدور ديالنا في وسائل التواصل الاجتماعي هو اننا نوضعوا الاصبع على الجرح ونبتشخوا هذا الجرح هذا. كاملين غتبارطاجيو اخوتي هذا الفيديو هذا، وكاملين غادي تخليو تعليق، وغادي باش الفيديو يطلع باش يوصل. وبغيت اي واحد قادر يعمل فيديو يقول اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر في بلاد المغرب، في البلاد المغرب اللي كنتغنوا بها في الخارجية ديالنا، المغرب الدولة العظيمة، في المغرب، في مدينة في اقصى شمال المغرب، في بوابه افريقيا، في البوابة المطله على اوروبا، مواطنه مغربية تولد في الربيع فحال الكسيبه وحاش عليها كلمة. عيب، عار هاد التجاوزات اللي كاينه في هاد المستشفى هادي، عيب وعار، عيب وعار. à part جهات الاخرى، à part جهات اخرين، انا دخلت بيدي، انا كنت كندين تما جوج د ولاد خالتي كانوا كيعملوا تصفية ديال الكلاوي، جوج كيصفيو الدم تما، جوج د ولاد خالتي توفاو مشاو عند الله. كنت كنوصلهم تما وكنت كندخل وكنشوف الحالة رائحة الموت تفوح من هاد الاماكن هادو، الريحة ما كاينش، ما تقدرش تدخل تما وترتاح. هادشي انا شهداتو عيني وشموني حواسي كاملة، دخلت تما حسيت بهادشي هذا. عاد اللي مريض déjà وقع لنا مشاكل ومشاكل تما، الا ما كانتش وساطة. شنو الوساطة؟ الوساطة ناس عاديين تما كيتوسطوا، اطر عادية كتوسط، باك صاحبي كاينه تما، ماشي انا اللي كنقول، الناس اللي كيقولوا، وانتوما في التعليقات غتقولوا. هذه فرصة ان نتوما تقولوا واش هادشي كاين، واش بصح اللي كتمشي تولد تما كتخلص، واش بصح اللي كيمشي تما خصو ضروري، واش كاين هادشي، واش كاين مواعيد بعيدة المدى، واش كاين مواعيد. حنا ما بغيناش هادشي هذا يبقى يتعاود. راه هاد اليومين توفات ديك الطفلة نتيجة خطا طبي، جات تعمل عملية على الحلاقم، وقع خطا طبي على ما قالوا بانه وقع خطا طبي، وتوفات بعد معاناة بعد اشهر. حنا ما بغيناش هادشي هذا يبقى يتعاود. طنجه راه مدينة، شنقول لك، اقتصاديا تاريخيا راه مدينة، راه طنجه راه فيها اكبر مصنع ديال السيارات، راه فيها les zones franches تبارك الله ما شاء الله، الميناء طنجة المتوسطي، وراه طنجة مستشفى محمد الخامس. ها علاش ملي كنجيو من الامور اللي هي في مصلحة المواطنين كان علاش ما نتباهوش بان كاين مستشفى فيه جميع الاطر الواعره، واي واحد كيمشي باطل، ما كاينش هادشي هذا، ما نقدروش نسمعوا هادشي هذا. اللهم هذا منكر، انا استنكر. الغريب في الامر هو ان قصة سيناريو قريته في طنجه نيوز، ما عرفتش هذا السيناريو هذا، وما حطوا جوج ديال السيناريوهات. السيناريو الاول اللي قلت لكم دابا هو ان السيدة دخلت الوجع، قالوا لا باقي ما تولدش، خرجت مشي رجع خرجت ولدت في الربيع. هذا سيناريو. السيناريو الاخر قال لك ان هذه السيدة ما عرفاش راسها واش حامله. يا الهي يا رب، قريتها بعيني انا في طنجه، ما عرفتش انا هادشي هذا منين جا، هاد الكلام هذا شكون قالو، هاد السيناريو شكون حبكو. سيده ما عرفاش راسها انها حامله، جات غير على اساس ان فيها الوجع وما عرفوهاش انها حامله، ودوزوا لها وخرجت يا رباه يا الله يا سبحان الله، ما عرفاش. زعما الا كان هذا السيناريو هذا vraiment باغي راه اللطف منكم. العفو منكم. شباب، اخوه، الاخوات، المتابعين، الاصدقاء، اي واحد في مدينة طنجه مغربي عنده النفس غيره على هذه الارض، على الواقع. كتقولوا ما كنهضروش على المواضيع اللي هي من مصلحة المواطن. هانا بارطاجيو الدراري، بارطاجيو كاع. ما تبارطاجي لي انا اخي، خرج هضر، خرج هضر، قول اللهم هذا منكر، دون، كتب، عبر، قول شي حاجه، تفاعل مع هذا الشيء هذا. راه هذا الشيء ماشي عادي، وهذا الشيء هذا راه يسيء لسمعه مدينتنا ويسيء لسمعه بلدنا. السلام عليكم.